الله ياخذكم كلكم عليا، كلكم عليا. استلم يا زبال. يستلم طع شكله. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم راح يكون اونو، الشيء اللي نزلته في رمضان حبيتوه، فان شاء الله راح ارجع لاونو وراح انزل مقاطع اكثر منها، فان شاء الله يجيكم مقطع. لا تنسون زر ال like، قنوات شباب في ال description ياسر وريفركس، فان شاء الله تستمتعون في المقطع. مقطع رهيب رهيب بس مشكلته طويل، فان شاء الله تستمتعون وخليكم على المقطع. جاي اجلدكم انا، جاي نشوف اكل الجيمات، جاي اكل الجيمات انا. تحدي واضح وصريح. اهم شيء دستي. ها طيب العب ياسر. على السلوم. دي بشرة خير. توني على الحيوان. سمعني اكثر، سمعني سمعني. لا خلاص. ايوه بوجهه كل الالوان عندي، معليش. اصفر اول جيم حبيبي يا بوته. رفرف. والله اني حسيت يبقى رفرف. كفو يا بوته. والله سحب سحب. يلا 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 اكبس. يلا تغير. لا ابغى اصفر انا. اي روح. لا اللون. لا اللون عندك. الله ياخذ ابليسك يا شيخ. عندك. يلا شوف الحين مليون سحبه. لا لا يكبس مو فضيلة. okay يا ساتر. العب يا okay. خلينا نسوي team عليهم. ما تبي تختار ارقام انت. ايه وش اللي team عليهم؟ ايه اسمع، ارسل لي على الديسكورد وش اللي معك. ها والله يبي ولا والله ما اسحب، جتني في السحبه خلاص. ياسر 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 ابلع. شوف شوف ابلع. صور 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 صور. يا تبن. قايل لك قايل لك ابلع. عليه ريفلكس. ها اي خلاص تكفى. بلع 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 بلع. ولا نلعب هذا. غير لون غير لون. لا ما عندي ما عندي. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب احمر، يا رب احمر يجي، يا رب احمر يجي. يا ليل سلام غير. لا ما معي. تكفى يا بوته. اي نوم القهر يا بوته. والله البوته. لا والله كفو يا اكس دور، ذي جت فوقتها. بس الحين السحبات مين موقفه ادري. okay الحمد لله. بسم الله هبرتوني. انا شارب heal. ابلع. خلني اشرب قهوة. طيب okay خليه يريح اللون شوية. كفو كفو. يا ربي يا ربي متربي يا ربي. ريح زيادة للاسف ما عنده. او بالالوان الخرا يا شيخ. يلا رفلكس معليش ضحكتك شوية بس. وش ذا يا عيال؟ ما جتني الا مرة واحدة وسحب ثنتين ما قد جتني في حياتي، وقف ما قد جتني في حياتي. ايش في؟ والله رجع لوني. okay لا لا يغير والله. كفو يعجبني. ابلع. العيونك رجع اللون. كفو. ابى ارجع اللون الاحمر. الله ياخذ. ابلع. افا ما يصير اللون. لعيونك ارجع. نفس حالتي قبل شوي. يلا بابوتة تكفى. والله لا اغير اللون. حبيبي والله تشرفنا. خذ لك اللون. هلا ريفلكس. هب. ايش؟ ما حطوني ما حطوني. كويس انك ذكرتني. بسم الله. ما حطوني ما حطوني ما حطوني. الا والله اني حطيت، والله اني حطيت، قسم بالله حطيت عيال. كويس. لا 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 يا شيخ. والله ضغطت على انا يا عيال، والله ضغطت. والله بلعتهم كلهم. يا اخي اللون. والله يا اخي والله ضغطت اونو قسم بالله. ابلع لا تضحك. 7 اوراق ولا معك اصفر. هلا شوي. لا لا اونو والله جاري هذه. ليه؟ كذاب مع اصفر ترى. ايه اوه ماما. خذ لك خذ لك خذ لك من ورقتين. من ورقتين من ورقتين. خذ. مين؟ ياسر؟ اسمع تخبيط. والله على طول لعبت. وش ذا؟ مدري. سلم عنده شيء، عنده شيء دسم. كفو. سحب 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 سحب. الله فعليا عندي كل الالوان فعليا. فعليا ما انت فايز ياسر. نشوف. تبي بالك الحين ولا شوي؟ خاف. بوك قاعد يسب سب انه بعد على طول. الله ياخذكم كلكم علي كلكم علي. استلم الزبال. يستلم طع شكله. يلعن. والله ما تفوز والله ما تفوز ياسر نعلمك. اوه يا ويله ياسر يا ويله يا ويله. ابلع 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 ابلع. هذه بدايتها. اصبر انا اوري امكم الحين. طبعا حط لون زين يا اخي. والله ما تلعب يا بت. كفو عليك. خلاص ما يلعب ذا الياسر. يا تبن يا تبن. والله ما يلعب ذا البوت. كفو. لا لا ما يلعب الا انا. خلاص هي الحين 10 بسرعة بسرعة. يا رب 20. لا لا جيت الله ياخذ. ارجع ارجع عشان تسحب مرة ثانية. كذا نظام كذا نظام. استلم طيب. مالي دخل الحمد لله الحمد لله كانت جايتني الحمد لله يا رب. كل تبن كل تبن. سحب سحب ذا ياسر ما يستاهل. وش ال game طويل يا شيخ؟ مخلص البطاقات. ولا شوف كم باقي، كلنا اوراقنا كثير، اقل واحد ياسر. خلونا ننزل الارقام ونخلص اوراقنا. كل الالوان معي، وش تبي بس؟ والله لا ارجع اللون عشان ياسر يسحب. لا امزح. انا مو بنت. okay. اوبا هلا باللون خايس. سحب بدل ياسر. عطا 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 عطا. سحب بدل ياسر. الله ياخذه. oh no ما نسيتها. oh no ما ياخذك. الاخيرة مع زرقاء، الاخيرة مع زرقاء ترى. لا تحط ازرق، حط اصفر. اي كفو. والله لا انقص اللون. منو؟ ما رقيتها. ما عندي الا هذه. لا لا الحين بيسحب بيسحب. 7 7 7 بسرعة 7. لا الله ياخذ بيسه. ياسر ما عنده اخضر. اوح. طيب ما عنده ازرق. لا قول حظ الزبال. استلم يا رب. والله ال game طول يا ولد. يا شباب لازم اسحب. غير الاخضر والاحمر اهم شيء، ان الزبال عنده اخضر واحمر. عنده ازرق. اوه شكرا والله، كان ودي العب بس ما عندي للاسف. عطا الله يقلع. الله عليك بلونك الخرا يا شيخ. عندي سحب. شلون هذه كذا شلون؟ امه تسحب. okay قطع ام ال game اطول شيء في التاريخ. يا الليل. عطا ازرق. ليه عنده ازرق؟ ما عنده ازرق. ابو لونك يا شيخ. ما عنده ازرق. عنده ازرق، عنده ازرق، عنده حبه وحبتين. لا ما عندنا ما عندنا ما عندنا. reflex بالله. الله ياخذ لونك. شو اسوي؟ لونكم زبالة. okay حلو حلو حلو. اول ورقة، اول ورقة. لا لا لا. خطأ. على طول يسحب. طيب شكله احنا نجلس نسحب نجمع عندنا. عطا. 5 6 7. okay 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 okay. يا شوف ذا اللي يجي على طول. خذ لك. yes القم انجيم. عطا. العب العب انجيم. العب. يا ليل. كاكس القم القم. الحين بيجيه. والله اني قايل لك انا علمه خليه يسحب مرة ثانية. ليش؟ عشان يسحب مرة ثانية. على طول. يقطع شكله. القم القم. okay ابغى ازرق انا. يا اخي خله بسحبه. ايش دخلني؟ يا رب انعكس دور عشان اوكلك صدق يا ياسر. انعكس الدور. 10 وراك. 8 8 8 بسرعة بسرعة 8 بسرعة. لا مو 8. بسرعة بسرعة 8 بسرعة. ايش هو؟ عندك واحدة انت؟ انا عندي واحدة. لون اخضر. ابلع يا بت. 4. ليه مين سمح لك؟ okay امزح خلاص. اي والله لا اجلدك لو اكلتني شيء. طفي اللعبة. 4 4 4 بسرعة. انا بدافع عنه. يا ربي تربي. okay يا اخي. يلا يلا. شكله اختيار الوان عنده، احطها اصفر. عندك 4 مربع. لا عندي سويت. ما عندي. انا عندي. احط احمر. الله ياخذ الوانك بعد. 6 7 8 9 9 عشاني. 10 بس 10. okay خلاص. لونك خرا. عشان يسحب. 1 2 6 خلاص بيوقف الحين. شوف اخيرا. لا لا توه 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 خلاص. يا ساتر. لا تغير لون لا اطقك. okay يلا. ياسر ياسر يضحك عليه قبل شوي. ابلع يا بوت عشان بس العب هذه ترى. ابلع ياسر. انا ناقص انا ناقص. طم ال game يا شيخ. الحياة. ايه اسحب بس. ايش فيه؟ سحبه الله عليك يا لبه. 4 ابلع. وداء الطاولة تقول وداعا الى اللقاء. ابلع يا بوته. عطاه. بس ارقم ارقم يا حيوان. فك يا عيال. يا عيال. انا اوريك سلوم. وش سويت انا؟ وش سويت؟ بعد ووقف يا سلوم. انا اوريك. reflex reflex روح سجل مع فورتنايت. يلا مشينا deathrun. okay خذ. okay okay خلاص. انا قمت اكل بسكوت، قمت انقنق خلاص بايع الدنيا. حسبي ربي جل الله. ابلع. okay كذا بسرعة سحب reflex. اسحب اسحب. عندي جاء ال bot يمين شكله. والله لا اغير اللون. صدقني لا العب. بوت العب. ال bot اكبر. ابو تغيير لك الالوان يا بوته. احلى لون. اقع نفس. عطاء 7. okay الحمد لله. وش الحظ؟ وش الحظ؟ ابلع ابلع. بلع الزبال. خذ يا بوت الحيوان. 4 بسرعة 4. لا خذ لك الالوان. انا اقول لك خذ لك الالوان. ودك تسحب 4؟ okay يلا الحين بديك 4. الله ياخذك. استلم 4 1 2 3 استلم 4 5 6 7 8 9. اقول لك كمل سحب كمل سحب اذا ما عندك. والله ما كمل حالك كمل. عنده 4 زبال. خليك بس ال bot الحين كبسة مو صاحية. الو. ثلاثة. ابلع. يا ساتر. القم. يا الله يا كريم يا الله. والله عطاه. ايوه هذا ال game. خذ لك ابو لونك يا شيخ ورقمك وكل شيء. الله عليك ال bot. الله عليك يا الفكس. الله عليك. هذا الحين مع احمر. اي شوف ما يلعب غير ال bot يا شيخ. ياسر. زين قلت لي بغيت احط هذا ما احط اونو. okay العب. الله. لا ما اوه مع اصفر يعني غير اصفر. اقول غير اصفر. عشان ذا يسحب الياسر. ما اسحب. ما اسحب. ما اسحب سحب. الزبال. يقطع شكله يا عيال عنده ماكينة كذا generator. والله لقوا ورا بعض ورا بعض ورا بعض. ابلع الا. كلك خايس. ابو يا زبال يا كلب يا حيوان يا حقيقي. ازرق ازرق ازرق. افضل لون ترى. يلا شكرا والله حبيبي. ابو جيمكم ال 20 دقيقة. عشان سلوي. حلقة UHC. والله نلعب. نشوف كل الالوان عندي. مين ذبح مين. شباب الحلقة الجاية حلقة ال fight. نطلع من الكهف خلاص الحلقة الجاية. شباب المونة وين مكان الازرق ها؟ يا شيخ انا احب الاخضر. يا رب يا كريم يلعب. اي والله. ها ها يا ليل. ابو اللون القم القم. هو من زين لونه ساحب اصلا خلاص. الله وش ذا؟ وين من جد ما صاغت. ابليس ال game الطويل يا شيخ. والله game يا ساتر. حط اي شيء اي كفو. عندك اربع الوان. خذ انت اس ولا كلمة اس. معصب. ابلع يا bot. بيخلص. لا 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 ما معه. خذ يا حيوان. ما العب طيب. انا اول مرة المرة الاولى ما ضبطت. يا ليل. سحبوه ذا. اي لون؟ وش اي لون؟ سحبه. العب. صراحة بسحب. عطى اخضر. عطى فوز. ابلعت يا. يا ال game طويل يا عيال 22 دقيقة. المهم بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله مقطع عجبكم لا تنسون زر ال like، قنوات شباب في ال description، يعطيكم العافية على المشاهدة، شكرا خير، سلام.